بعض المنخرطين في الرجاء الرياضي بغاو يديروا واحد الحاجة زوينه، هو انهم مشاو يخلصوا لاعبين الامل بعض les tranches ديالهم، لكن جا الرد من بودريقه وقال لهم شكرا، الفريق اللي غادي يخلصهم وشكرا لكم على المبادره. لهذا صراحة واخا الرجاء راه كتعيش واحد الأزمة مالية خانقة، إلا أن رئيس الرجاء البيضاوي كيقول لهم باللي أنا قادر أنني نسير وما محتاج حتى شي واحد. صراحة بحال هاد الحوايج كيكونوا زوينين وكيأثروا على الفريق إيجابيا، لحد أن اللعابة كيكونوا كيثيقوا بزاف في الرئيس ديالهم وكيعولوا عليه. بالنسبة للمقابلة اللي تكون مع اتحاد توارقة في ملعب مولاي الحسن بالرباط، صراحة غادي تكون ماتش صعيب ما بين الرجاء واتحاد توارقة. اتحاد توارقة اللي كيمر بأحسن الفترات ديالو، عنده 25 نقطة، كينافس هو على الرتبة الثالثة باش يشارك في الكاف العام الجاي. لهذا المقابلة ما غاديش تكون سهلة، وكنظن ان المباراة غادي يكون فيها الجمهور، وغادي يكون الاغلبية الجمهور ديال الجيش الملكي اللي غادي يساند اتحاد توارقة باش ينتصر ويهدي لهم الصدارة. غادي نشوفوا الماتش ديال الغدا، صراحة ما يكونش سهل، وان شاء الله تكون الفرجة، نتفرجوا الماتش ونسقيو عويناتنا. وشكرا لكم، وما تنساوش تدعمونا، وشكرا.